جئنا هنا لنحيي ذكره ونحيي أمره، لنحيي ما قتل واستشهد هذا الشهيد العزيز من أجله رضوان الله ورحمته عليه، مع آباء الشهداء، مع والد الشهيد وأم الشهيد وأهل الشهيد وأخوات الشهيد، مع وكلنا أهل الشهداء وكلنا أبناء وإخوة وأباء الشهداء إن شاء الله، معهم مع دربهم إلى تحقيق إن شاء الله ما نصب إليه من عز وكرامة وإباء وحرية على وجه هذه الأرض العزيزة المباركة. رحمك الله أيها الشهيد المظلوم، يا من اعتقل جسدك الشريف رهينا رهينة لموقفك، لبطولتك، لشهادتك، لإبائك، لدفاعك عن عزة بلدك وشعبك، فرحمة الله عليك أيها الشهيد المظلوم، وعلى شهدائنا الأبرار عليهم منا سلام الله، عليكم منا أجل التحية والسلام والإكبار والإكرام والرحمة والترحم عليهم جميعا. كأني بزينب سلام الله عليها لما جاءت إلى قبر الشهيد سيد الشهداء، إلى قبر أخيها الحسين، بعد السبي وبعد هضيمة الشام وبعد المصائب والمحن والرزايا، لما أقبلت زينب سلام الله عليها، يقول إمامنا زين العابدين سلام الله عليه: والله لقد كسرت خاطري عمتي زينب، كسرت خاطري عمتنا زينب، كادت أن تموت على قبر أخيها الحسين، رمت بنفسها من على ناقتها إلى قبر أخيها الحسين، أعرج على قبر الشهيد وصار النياح، والعابد السجاد من فوق الجمل طه، وزينب تنادي: آه يا عز انقضى وراح، خرت على قبره ويتاماها سوية. فلما نظرت إلى قبر أخيها الحسين رمت بنفسها من على ناقتها، فلما نظرن إليها النساء رمينا بالنفس من فوق النياق على تلك القبور بصوت هائل ذعري، فتلك تدعو حسينا وهي لاطمة منها الخدود ودمع العين كالمطر. يقول إمامنا زين العابدين سلام الله عليه: والله لقد خشينا على عمتنا زينب أن تموت حسرة على قبر أخيها الحسين، على قبر والدي، يغشى عليها تارة وتفيق أخرى. إذ قل احكي لك عن احوالي بهالسفرة، مشينا على الهزل يا حسين خويا مشية القشرة، والابن زياد ودونا وجنايز قوب على الغبرة، وجتنا النوق مهزولة وحادينا يصيح نشيل، ما تقل لي يا اخويا شلون هالشيله، اباري للحريم استور لو تركيب هالعيله، ضاع البصر والتفكير خويا وقلت الحيله، ويتام الفقدناها
تركناها بلا تغسيل. اتقل لأبو حلي أبا عبد الله لما دخلنا يا عزيزي بلدة الشام من قبل ما ندخل علينا رفة أعلام جنة سبايا الروم عدهم احنا إسلام والخلق كلها معيدة وتلبس الزينة. تقل لأبو علي ماذا أخبرك بماذا أخبرك بما جرى علينا في الشام. أخذت تشكو همها إلى أخيها الحسين. شاعر صور يقول كأنما صوت من داخل قبر الحسين ينادي أخي زينب أين بنيتي رقية من القبر الشريف. الصوت طالع من نحر الحسين من القبر الشريف. الصوت طالع من قبر الحسين. رقية وين يا زينب خبريني الصغيرة. سمعت أصوات يا زينب وعرفت اللي لفوق قبري وحدة تصيح وذخري وحدة تصيح وعزي وحدة تصيح وخذري وحدة تصيح وعزي. ولاسمع رقي وعان خبرها صريت ما أدري. اشكثر والهان يا زينب لشوفت بنت نور العين. رقي وان يا زينب خبريني الصغيرة. رقي وان يا زينب خبريني الصغيرة. تجيني وما تجي بها معاش تزور والدها وانا مشتاق يا زينب هل مدللة اخذها. ترى مو فاقد الوالد الوالد هو فاقدها. صاير حتى ما اسمع رقية تصيح ابويا حسين. رقية وين يا زينب خبريني صغيرة. يا ريت تقول يا ريت اسمع كلمة منها يا زينب تفرد فادي. يا ريت اسمع رقية تقول كلمة تبرد فادي. ترى همي الذي همني وشغل بالي على أولادي. يا زينب كل لبنيتي رقية شامعة الواضي. أريد أعرفش قصتها وخبريني وفصليني خبرها زين. رقية وين يا زينب خبريني الصغير. قالت خويا سامحني إذا أخبرتك القصة أبحكي والقلب مفطور مصايب ما هي مخلصة. رقي ابني تك ما إجاد معانا وما تتب غصة. بعد ما عاينت راسك يا خويا ولما
تبلي ذين اليتيم عاينة راسك ودمع يسيل ودم يسيل من نحرة جلد ما ظل وهي تنظر ابوها يطالع بنظرة شهقت روحها وفاضت يا ويلي وماتت بحسرة رقية وين يا زينب خبريني الصغيرة وين أبيات الدعاء وأسألكم الدعاء بعد وين تتوجه العقيلة يقول الإمام زين العابدين سلام الله عليه زين العباد يقول رفعت عمتي زينب رأسها تلتفت يمينا وشمالا قلت عم زينب أنا أدري عن عمن تبحثين قالت بلى يا ابن أخي دلني على قبر ابن والدي دلني على قبر أبي الفضل العباس وومت على أخوها أبو فاضل تناديه تقعد يمن قطعة وعلى جوده أياذي ماضن يا خويا الشام ترضى طب واذيه يا كرام ما تاخذكم الغيره علي اوصلها الى قبر اخيها ابي الفضل العباس رمت بنفسها على قبر قمر البني هاشم مناديه اخي عباس يا كافلي جيناكم يا ابو فاضل ولا جيتوا تنزلونا جيناكم يا ابو فاضل ولا جيتوا تنزلونا وهذه الروس جبناها ومنكم نطلب العونة ورأس حسين سمحولي تراه مكسر سنونة وحسينا وزينبا دافن الرأس عند الجثة احتفظوا بالله لا تنثروا وردا على قمري اللهم ارحم شهداءنا الأبرار لا سيما شهيدنا العزيز الذي اجتمعنا عند قبره الشهيد العبار اللهم ارحمه برحمتك الواسعة جاف الأرض عن جنبيه أصعد إليك بروحه وعندك نحتسبه يا رب العالمين مع بقية شهدائنا الأبرار الأخيار شرهم اللهم في زمرة من نحب في زمرة محمد وآل محمد اللهم ارحم شهداءنا اللهم فك أسرانا وأسيراتنا اللهم رد غرباءنا اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك يا كريم إلى روح الشهيد السعيد وأرواح الشهداء الأبرار رحم الله من قرأ الفاتحة تسبقها صلوات